مرحبا، أنا عثمان. مرحبا، أنا عبد الفتاح. تحدينا لليوم شيبس. شيبس. اللي بده يطلع له أرقام بده ياكل، وآخر شيء في جائزة، اللي تطلع له آخر وحدة جائزة راح ياخذها. يلا نبدأ التحدي. يلا أول شيء نبدأ بحجر ورقة، نبدأ حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. أنا رح أبدأ. يلا أصحاب. امبارحة فزت علي، اليوم أنا بدي أفوز. 4. 4، حط على جنب، حط على جنب. 2 3 4. حط على جنب. 5. كاميرا. 5. 1 2 3 4 5. يا بسم الله، يا بسم الله. 2 1 2. 4. فرجيهم الأربعة، ليش معك فرجيهم؟ كمان لك غشاش. هاي 4، يلا شيل 4. مين بده يفوز اليوم؟ 0. أنا فايز. 5. 5. 1 2 You can get some. 4 5. يا دوري، دوري اليوم أنا بدي أفوز. 5. 6. 1 2 You can get some. ايش بتقولوا؟ فزت ولا لسه؟ 2. يا الله، يلا نشوف الجائزة. يعني كل يوم نفس القصة؟ لا جرب. والله اوه 100 جنيه. لا تنسوا اللايك والاشتراك.